السلام عليكم. نهار بخير. نمشى بغازيليه تزدادها سبحان الله قناه كوشينا. درت نبدل شويه لا روتين. كيفاش نزيد طحارش بسم الله على حساب لا كونتيتي، على حساب شحال ندير. خمسة سكان 2 بصرينتين قرانين. خدمت مزيانين، خدمت مزيانين. هذيك 5 سكان واش تحبوا شنو الشاك، كيفاش تحبوا شنو الشاك شنو تحط خدينا فيها حيت الشاك تزدط سيدي زيت. واخا غنزج 5 سكان بصره غادي يعرق مليح حيت الشاك غادي غنعقل راس ندير زيت. ما خصك كنتو يا زيت نخلي كفتاني كلشي الناس تعجبها ياك خام شي حاجه صويا زيت تعجبها هي تدمع صويا زيت. غادي الشخاديم غادي نعقب صافي تجي طاري متعرق مليح. بس شوف نجمرها على حسب الذوق. شي راسك تشن الزيتون زعما ما واش تعجبك زعما سكنت الزبده لي بلاصه تشن الزيتون. هكا شوف نجمر نشحرها بعرشان هذيك شوف من الكافه حيت فيها زيت تزيد كيس الكافه هاك دروس من الكافه. هي ديك سكان كركم، هي ديك 5 سكان فلفل ويقسم صافي. باش نتغاري زيت هاد مع خويا زيت ديخت مرات تفتوسي مزيانين مسوخ كمان تفكوكوت ديخ سنين مارينو يا زيت ديخ لي سامان تاع مي خاصك تكشن الناس اي غاس خوان غاس الحرا المريح قعرقوا نستقنتو يا زيت اي جرتا ملح خاص كوكو 4 ساعات يما كسختي موتين مزيانين. واخا حتى السمك يقرب سبعين تدي الصباح حتى سمو تبدا الصحن بس تشوف الفصله حيت غادي الفصله دي كونجيلاتور فوالا. غادي نحرش بوريا نتمنى من ديال صافي. الماء بيتي قصت مرات تجي باش نتقص المقادير على حساب بنادم. كل جديد شحال يغسل الميزان يكسر الميزان. كل جديد المقادير على حساب الناس. هذيك شوف الفلفل يقسم تقناني فقط مثلا طاجين باين تدير نافيسه تديروا لي زبده صحن يخضروا صوان صافي غنقطع راهي نتوما. يسين تسمونتي تلما هي زيت كوامان قلت لكم ندير شويه كوامان قلت صرفتو من قلتي بالله عند خاص جنتاتهم كوامان قسمت تزدشنا لي ساندويتش مي خامو دي فسقان دي كوشينا ايرانيك البرازيل. نهار مي غاسل الدرخ شوي مرة مي تازاغاس كل نهار مامي طاينات سو طاجينينا في تازا نبدل شويه نبدل نهار نتمشى البرازيل اتفقت موا صاني شويه دروس صافي نعطيك موا السير. واخا نبريباري باش سخن نسوجد اغرب من اللي ثاني صافي عطيت موا اي سوجد غدارانش كيسان غادي 2 كيسان مشفاي 2 كيسان ومن دي نويا زيت امان ايموا دي سنو يا زيت اقل 2 كيسان هي كورتنين مرخصت بنت زينوها 2 كيسان مو كورت 2 كيسان مو تحت 2 كيسان فارينه مش ميغر كاس توارنت كاس مزيان نخدم قران على حسب نشنت على حسب العائله غاشط نشك خابعنش كيسان خربي تحجي بس حنجان ولا حنجان تجي بس هاك 2 كيسان نشفاي 2 كيسان ومن نيازيد دي مو ويازيد اكس خابعن كيسان فارينه كورت 2 كيسان يتاوي كورت 2 كيسان مش سقان ليكيد يتاوي 2 كيسان فارينه صافي. هكا كوكوت السمو خدايس ما خويا زيت السمو خدايس الزيت ما قرا استعرف
تزيت الماء باش نتسشنخ مش حار مش سقان نجيب الزنوه ها تاع خاص باش تسكر هاكي سكر الشفاي هنا خلاص ندازي المقدار كل جنا على حسب العقيله نسيغاس هاكي سكر شويه نفرفر رويق قسم دروس محرا اسكر قوامي دي خويا زيد اسكر شويه شويه الخرقوم يسكر شويه دروس الملح حيت مش صايك فارينه وديست كافه صافي خاطر شتي في الكاس الوزن فارينه مي راهو من يستك تاع من ها شخمنا المروخه راه تمنها الون هاد الستاني هنا الستاني داك الفارينه سي مش شغل نباتاشو اخمين ديك باتاشو صافي روح نشغليو صافي ايقات الاستفاد روخا ابوزيت الكيسان من فارينه عجين اثنين ثلاثة هيا صافي نحط اتحرش مليح فرنت راه ميدي السفاينوا اخمين باتاشو نيشان باتاشو زيدنا على حتى صحن ميديس يزيد هو ماني نديسني يزيد نخلطو شويه كيساني خصها دايرين عمان الفارينه باش حتى شويه تقصح صافي ساعه بلا دو طرافاي طابره مي خفيفه هكا شويه مي حمار الشطه ديال السماط الشطه ديال السماط شويه دروس وها هكا صافي انا نتعاد حتى تزيد صفا يحمر يحمى الطاس هاكا كيسنق مامون ندوز شويه مو يحمى حتى دينا فارينه فانا تفسينت مره هذا سافنت كلشي حيت مرة تبوين تسمو الطاسه في ديال الزغطوه هذا خاصتي ديال الحريق صح يحمى مرة زعما شويه نشحمو نتا مو يحمى ماشي يحمى يطيس باش كني تسحق شويه الا زعما حتى تكون تاع الحمى فهمت تصديق صح فهمت هذا صافي صافي ها هما نسيوها اي يكمل بكويخ بلوس يوم عشتي ديجا يوم شفايد باش سقان دوا مني ديال السمخيازي وخاطر فات نسوج الطيبولاري باش نقرا صافي قعدت اثنين متجهرين نخلط مليح داخل ماني تقيت شابلوغ مرة غاش نتباقي توزغ كنت تزغى دي كفاران يحاين تتحقبمو تحقب فارينه ني خاصنتوا نشغي خواقه منيت صافي نقاد غادي نشتي يزيدني السم غنشتي شويه نشطربوش على حسب باش تازو تقلطي بقرانين يختم مزيانين شي شطربوش تامو اسكريش نشتحفوا ثمو
انا سكري درنج شنو يا زيد توالنت صافي. هذا ستسيت فريمون على الاخر، سيت فريمون على الاخر زعما انت موتجنت تخبى زينامون باش ما خصها تقن باش تعجبها سكرها. امشي ستك ثماط نيتي تقن انت مثل ليمونين امو نسونا مام مثل ليمون زعما طماط فرماج غدا خير طماط الصباح مالا دقزاش انت تشون بلاصه من تخسارنت توارنت ام الشرن تريمبو هكا نديت متجارين نعدل بيه مليحه ما باش ما مشرع القيمه نديت الدجاج ابليك لي شابلور توالنت اقد صافي قطن تريمبو كاع كوري جن نمشي عزو هذا سيق سكر معاود شتي غير شنو يصير بس على خير. خاصني نبلع مليح باش ودي تفاغ باش الشكل اللي خصها تسقنت وني الديكوراسيون كل جنس الشكل نمشي عزو سيق مي الشكل نتاقا ماني تسقان تريمبو حيت دايس ثني جانا امو مي سمش سقان سبورغول سقان سمازيخت قناص ينت غادي فخروخ حتى بالدرايه يوزن تيجي يوزن ني صحاب الشرق الاوسط دايس تقامانيت نتامو السينات تقامانيت نبغازيل ورات مانيت تديك ان شاء الله نسي وزن هنا قطرين بوت صافي قط فهمت نحن ان شاء الله غيريت عجباشنت تمني ان شاء الله تقنت قد تهون تفسوس تهون دغيان ليش شوت نشقشح مثلا سناني ديال زيت وحداسينات ميتاز الصباح روخا خاصك من خامو مرات تراين بوثينا سق مرة كيف امو من بعد تنقرا صافي قي خص شتا تحمى قيختو كاسرون حيت ما قيختير مقرا يخص يضع ماخر مقرا يطاس خدايس ضيدي على غاز يجيخ تسقان كاسرون حسن فانا كنتينا تربعين امو باش مش سقان الهوان تيز شتا هون نيشان باش كيختازك كيس نتا تشيفينو بس سخمو وها صافي هكا صافي السنقص خيلو لازم تشغل المطران كي لازم شويه تخاسن حتى هذا قمت تزكواغين باش نتقربخ صافي قومت تجي خنتر مي قمت تزكواغين فوالا صافي قلت فرشي غدا خاصني تستعصر صافي صافي هاي كترمانيت هذا الوانت صافي انت الشعر ديالك كنت عاود تزكوغين انت تكسخ فينا غير يجي نرشي غد التوسينت خاصني تعملو وانا نمجدو توسينت تزكوغين تصفحانين خاصني نكمل حتى الوانت خاصني نعقب من بعد صافي عقدت هو يصفق تصفحان تاع الطاس وخاصني ندمي مشى وخاصني ندمي الطاس بحال غباره كروستيون تكروروش غادا خير تاع ما غادا خير شويه زيت
نيغ عمام تسويسو نيغ سلكفتا تعجبها يونو يغزين توارنت مش سكا غير كيدس لاصوصا وقمانيت توارنت لاصوصا نشي غير دايس باش سقان مايونيز كاتشوب شويه فلفل قسن لاصوص فلفل قسن شكوري جد ما مشيتي تعجب توارنت غتقاسه وسبحان الله وخاصة ندمي نشخل الدني لايز ماشان بغازيل امو مرة تسنت بالدار من سيني 25 شقيختو من سي فطاس بحال طاس تمني ان شاء الله هذاكم تعجب تمني غادي تجم لايك يتمني غتابوني مع شان غوسيت تيري فيا جمعي لي كومونتير دي سبحانه جمعي لايك مرات خصن كلشي جنتاي لايك مرات عجباشنت لي خويا شنت تعجب جنتاي دي كومونتير تصبحان طاس وخاص ندمي نتشنش تعجبها يا طاس شي لداتي شي لدا يا زرني باش سقاني لا باطي سكير تيش شي لدا تصبحان طاس تمني ان شاء الله ريكني وخا هذاكم يعجب بسلامه اثورتنا ان شاء الله.